السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي مسار دولي، مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلوس. غنكملو سلسلة الشروحات ديالنا الخاصة بمادة الفيزياء. كنا توقفنا عند الدرس الرابع في الدورة الثانية ديال الكونغو إلكتريك إلى طونسيون إلكتريك، التيار الكهربائي والتوتر. دابا غادي نشوفو الدرس الخامس، لا ريزيستونس إلكتريك، المقاومة الكهربائية. غنشوفو المقاومة الكهربائية في الدرس إن شاء الله. لا ريزيستونس إلكتريك، نشوفو أول حاجة نوسيون دو لا ريزيستونس إلكتريك. نشوفو أول حاجة كمفهوم شنو هي لا ريزيستونس إلكتريك، نوسيون ديالها، المفهوم ديالها كيفاش داير، شنو هي وشنو كيفاش نحسبوها وشنو الرمز ديالها وشنو الوحدة ديال القياس إلى غير ذلك. أول حاجة نوسيون دو لا ريزيستونس إلكتريك. لو كونديكتور أوميك ريزيستور est un dipôle caractérisé par sa résistance. الموصل واحد الكونديكتور، واحد الموصل اوميك هو اومي عفوا اومي، موصل اومي كنقولو بالعربية، موصل اومي كنسموه ريزيستور مقاومة. هو واحد ديبول، تان ديبول كاركتيريزي بار سا ريزيستونس، واحد الثنائي القطب كيتميز بالمقاومة. هذا الموصل الاومي اللي هو المقاومة واحد ثنائي القطب كيتميز بالمقاومة ديالو. غنشوفو شنو كيقاوم لينا، هو كيتميز بالمقاومة ديالو. La résistance d'un dipôle est notée R. La résistance d'un dipôle est notée R. المقاومة ديال واحد المقاومة ديال ثنائي القطب كنرمزولها ب R، الرمز ديالها هو R. et il exprime en ohm de symbole. عند هاد الرمز هذا كنقراوها ولا كنعبرو عليها بأوم. الرمز ديالها هو هذا، الوحدة ديالها هي الأوم، نيكسبريم الوحدة ديالها هي الأوم، هذا هو الرمز ديال الوحدة ديالها. لا ريزيستونس دان ديبول اي نوتي ار، هذه هي ار، هذه هي المقاومة، والوحدة ديالها هي الأوم، هذا هو الرمز ديال الوحدة ديالها. لو سامبول نورماليزي دو كونديكتور أوميك إي، والرمز الصلاحي ديال هذا الموصل الكهربائي اللي هو المقاومة اللي هو أوميك، الموصل الأومي، هذا هو الرمز ديالو، هذا هو الرمز ديالها، هذا هو الرمز الاصطلاحي ديالها. ميمكنش نرسموها كما هي، ملي كنا نمثلوها اصطلاحيا ميمكنش نرسموها كما كترسم، لان الرسم ديالها شويه صعيب. كنديرو هذا هو الرمز ديالها، هذا هو الرمز الاصطلاحي، كما شفنا الرمز الاصطلاحي ديال المصباح وديال الاسلاك التوصيل وقاطع التيار، حتى هذا الموصل الاومي عنده الرمز ديالو هو هذا. لو كونديكتور اوميك ريزيست او باساج دو كورون الكتريك، وهذه هي مهمه. قالك الكونديكتور اوميك كيقاوم ليا مرور التيار الكهربائي، علاش سموه مقاومه؟ لانها تقاوم مرور التيار الكهربائي. لو كونديكتور اوميك ريزيست او باساج دو كورون الكتريك، كتقاوم مرور التيار الكهربائي. غنشوفو دابا ميزور دو لا ريزيستونس الكتريك، قياس ديال هاد المقاومه الكهربائيه. هاد المقاومه كيفاش كنقيسوها؟ اون ميزور لا ريزيستونس دان ديبول ا ليد دان اوم متر دو سامبول. قالك هاد الريزيستونس الكتريك كنقيسوها، كنحسبوها باستعمال واحد الاوم متر، هاد الاوم متر كنرمزو ليه بهاد الشكل هذا. هذا هو الرمز ديال الجهاز ديال القياس، الاوم متر، هذا هو الجهاز باش كنقيسو المقاومه الكهربائيه، هذا هو الرمز ديالو. وهذه طريقه القياس، هذه هي طريقه القياس. كيكون هذه هي المقاومه لا ريزيستونس، كنربطوها بهذا الجهاز هذا الاوم متر بهذه الطريقه هذه. واحد القطب كنربطوه هنا مع كوم، واحد القطب مع موجب، وكنشوفو القيمه ديال هذه المقاومه، هذه القيمه ديال المقاومه، هذا هو الجهاز باش كنقيسوه الاوم متر، هذا هو الرمز ديالو، هذا الرمز ديالو، هذا هو الجهاز في الواقع كيفاش داير، هذا الرمز ديالو الاصطلاحي. غنشوفو دابا ديتيرميناسيون دو لا فالور دان ريزيستونس بار لو كود دو كولور. دابا حنا هاد الفقره اللي شفنا دابا، شفنا كيفاش كنحسبو باستعمال الجهاز. دابا افترضوا معنا الجهاز، وكان خصنا نحسبوها باستعمال هاد لي كود دو كولور. هاد الكولور هادو عندنا 4 لي كولور، لي كود ديالهم، سينيفيكاسيون ديالهم، شنو زعما كيمثلوا ليا، علاش هما داروا لنا هاد الالوان هادو، لان هاد الالوان هادو هما كيعطوني القيمه ديال هاد المقاومه هادي، هاد الالوان هما كيعطوني القيمه ديال المقاومه. On détermine la résistance en utilisant les anneaux colorés.
باش نقيسو هاد المقاومه هادي كنستعملو هاد لي زانيو هادي كولور اللي فيهم الالوان. عندنا لو بروميير انو كورسبوندو او بروميير شيفر. قالك هاد البروميير انو هذا كيعطيني اول رقم، الرقم الاول. غنشوفو واحد المثال كيفاش كنحسبو. غنشوف واحد المثال كيفاش كنحسبو. قلنا هاد الاول هذا كيعطيني القيمه الرقم الاول، البروميير انو كيعطيني القيمه الرقم الاول، الشفر الاول، بروميير شفر. لا دوزيام انو كورسبوندو او دوزيام شفر. هاد الثاني هاد اللون الثاني كيعطيني ثاني رقم، غنشوف كيفاش كنحسبو نتوما. ثاني رقم. و لا troisième انو كورسبوندو او نومبر دو زيرو. هاد الثالث هذا كيعطيني شحال عدد الاصفار، هاد الاول كنحط الرقم الاول، هذا كنحط الرقم الثاني، هاد الثالث كنحط الرقم كنحط عدد الاصفار. مثلا هذا كيساوي 4 كنحط 4 الاصفار، هذا كيساوي 5 كنحط 5 الاصفار الى غير ذلك. وعندنا لو كاتريام انو دو لا بريسيزيون. هذا ديال لا بريسيزيون ديال النسبه ديال بحال ديال الارتياب، النسبه ديال الارتياب هذه ما غاديش نشوفوها، ما عندكمش علاقه بها، ولكن هذه غير النسبه ديال الارتياب، ديالها كسميتو اللي كيهمونا حنا هما الثلاثه هادو. البرومي كنحط اول رقم، الثاني كنحط ثاني رقم، الثالث كنحط عدد الاصفار. وغنشوف واحد ليكزومبل باش نفهمو كيفاش كنحسبوها. غنشوف واحد ليكزومبل هنا. قبل ما ندوزو ليكزومبل نشوفو هادوك الالوان هادوك. عندنا كود دو كولور دي ريزيستور. عندنا نوار 0، برون 1، روج 2، orange 3، jaune 4، vert 5، bleu 6، violet 7، gris 8، blanc 9. هادو هما الالوان. كنستعمل الالوان هادو باش نجاوب على باش كنحسب القيمه ديال المقاومه. هادو كيكونوا معطيين ليا هاد القيم هادو ثابته، هاد القيم ما كتغيرش. وهنا البريسيزيون ديال هاد الكاتريام بون حتى هي قلنا ما كتهمناش، هادي اللي كيهمونا حنا هما هاد الالوان هادو خصنا نفهموهم. غنشوفو مثال باش نفهمو كيفاش كنحسبو ان شاء الله. عطانا هاد المثال هذا، عطانا هاد المقاومات اللي قبيله، هاد المثال اللي قبيل. عندنا فيغ، الرقم الاول فيغ. غنرجع نشوف فيغ شحال فيه. فيغ عنده 5 مزيان، ها هي 5. تابعو بلو، نشوف البلو، بلو 6، البلو 6، هاي البلو 6. كنشوف لا تخوازيام اللي كيمثل لي عدد الاصفار. روج عندي جوج، اذا غندير جوج اصفار، غندير جوج اصفار. ها هي 2 0 وكنحطهم، كنحط 5 6 ها جوج اصفار. الوحده ديالهم هي الاوم. نعاود باش تفهموا معايا. عندنا الرقم الاول هو فيغ، ها هو فيغ، اذا عنده 5، كنجي كنحط 5 هنايا. عندنا الرقم الثاني ازرق، بلو، ها هو بلو ازرق 6 عنده، كنجي نحط 6. عندنا غوج هو الرقم الثالث، كنمشي لغوج كنشوف شحال فيه جوج، اذا خصني ندير جوج اصفار. ها هما جوج اصفار. كانت فيه مثلا نقول هو الفيولي هو البنفسجي مثلا فيه 7، غندير هنا 7 الاصفار على حساب الرقم الاول اللي عندي هنا. عندي انا احمر، غندير جوج اصفار، اذا كندير جوج اصفار هنايا وكنحطهم من بعد. كندير ار، عندي 5 6 2 0 5600 اوم. 5600 اوم هذا هو قياس ديال هاد لا ريزيستونس هادي، القياس ديالها هو 5600 اوم. ندير واحد الاعاده لهاك الجدول باش نفهموه. قلنا هاد الكولور هادو عندنا نوار كيمثل 0، مثلا عندي اللون الاسود كنحط قدامو نحط 0، عندي برون كنحط 1، عندي روج كنحط 2، اورانج 3، جون 4، فير 5، بلو 6، فيولي 7 و غري 8 و بلون 9. دونك هادو هما لا سيمبليكاسيون ديالهم. هادي الطريقه ديال الحساب هادي. واش فينا هاد المثال هذا؟ قلنا عندنا فيغ هنا، اذا خصني نحط 5، عندي هنا بلو خصني نحط 6، وعندي اورانج هنا. هاد الثالث هذا قلنا كيمثل لنا القيمه ديال الاصفار. هذا كيمثل لي الرقم الاول، هذا كيمثل الرقم الثاني، كيمثل القيمه ديال الاصفار. لقيت مثلا هنا جوج، اذا جوج اصفار. هذا هو السينيفيكاسيون، هذا هو التفسير ديالو. لقيت هنا 5، اذا 5 الاصفار. ديما الثالث هذا كيمثل عدد الاصفار، نومبر دي زيرو ديال الاصفار. هذا هو عدد الاصفار هذا، وكنحطهم كنحسبهم بالطريقه هذه. نبغي نشوفوا رابع حاجه، انفلونس دو لا فالور دو لا ريزيستونس سور لانتونسيتي دو كورون. تاثير ديال القيمه ديال لا ريزيستونس على التيار الكهربائي. نشوفوا هكا لا ريزيستونس هذه كيفاش كتاثر لي على
هادوك المقادير الفيزيائية التيار الكهربائي. Plus la résistance présente dans un circuit est élevée, plus l'intensité du courant électrique dans ce circuit est faible. L'influence de la valeur de la résistance sur l'intensité du courant. L'influence هو التأثير ديال القيمة ديال المقاومة على شدة التيار الكهربائي. Plus la résistance présente، كل ما كتكون la résistance présente زعما حاضرة بقوة، زعما القيمة ديالها كبيرة dans un circuit est élevé. plus كل ما كتكون القيمة ديالها كبيرة بزاف l'intensité du courant électrique dans ce circuit est faible. كل ما كيكون القيمة ديال المقاومة كبيرة كيكون التيار صغير، كتنقص لنا المقاومة، كتنقص لنا التيار الكهربائي، قلنا كتقاوم شدة التيار. كل ما كتكون بليز إلفي بلو، كل ما كتكون الريزيستونس إلفي بلو كبيرة بزاف، لانتونسيتي كتكون فيبل، كتكون ناقصة. اي فيس فيرسا، والعكس صحيح، كل ما كتكون مقاومة صغيرة كيكون التيار كبير. هذا هو العلاقة بيناتهم. كل ما كتكون شدة كما كتكون القيمة ديال المقاومة كبيرة كيكون التيار الشدة ديالو قليلة، وكل ما كتكون المقاومة القيمة ديالها صغيرة كل ما كيكون شدة التيار كبيرة، القيمة ديالو كبيرة. On utilise des résistors pour diminuer l'intensité du courant dans un circuit. وعلاش حنا كنستعملو هاد الريزيستور هادو؟ كنستعملو باش كنقصو من شدة التيار، كنقصو من شدة التيار في الدار الكهربائية. انا نعطيكم واحد المثال هنا وغتفهموا معايا كيفاش. مثلا الشارجور ديال الهاتف ديالنا، لا شارج ديال الهاتف، مثلا الهاتف ديالنا البطاريه ديالو كتستقبل تيار كهربائي قليل، وحنا عندنا الدار الكهربائيه ديال الدار ديال المنزل ديالنا غتكون كبيره، كتكون شده التيار فيها كبيره. كيفاش هيك شد ملي كندير انا لا شارج كتجيني غير شده قليله كدوز للهاتف؟ علاش ما كيوقع ليش واحد الانفجار؟ لان هاك لا شارج كتكون فيه مقاومه، كيكون داير وسط مقاومه كتنقص وتخلي واحد القيمه صغيره كدوز ليا الهاتف، والقيمه الاخرى كتقاومها، كتخليها كتضيع، ما كتخليهاش تدوز. اذا حنا هو كيفاش كنفهموا بان حنا المقاومه اللي كنستعملوها في هاد الاجهزه ديال الاتصال، هاد الادوات كامل اللي كنستعملو منزليه راه كتكون فيهم مقاومه، لان شده التيار في الدار عندنا في الدار الكهربائيه كتكون كبيره بزاف، وملي كنستعملو مقاومه كنقصوا منها باش كندوزو واحد القيمه صغيره لهاد الجهاز هذاك. دابا نشوفوا لانفلونس دو لا بلاص دان ريزيستور دون ان سيركوي. شوفوا دابا التاثير ديال المكان ديال واحد المقاومه في واحد الداره، الا بدلنا زعما المكان ديالها شنو كيوقع؟ الا بدلنا عندنا واحد الداره كهربائيه بدلنا المكان ديال هاد الريزيستور شنو غيوقع ليا؟ لا بلاص دان كوندكتور اوميك دون ان سيركوي سيري n'a pas d'influence sur l'intensité du courant. قال لك المكان ديال هاك الموصل الاومي في الدار الكهربائيه اللي كتكون مركبه على التوالي سيري ما كيتغير، ما عنده حتى تاثير. مثلا عندي واحد الدار كهربائيه مثال، واحد الدار كهربائيه مثلا فيها مصباح، عندنا هنا عمود، هنا قاطع التيار، وهنا سلك التوصيل. هذيك الريزيستور نحطها فين ما عجبي، ما عندها حتى البلاصه ديالها ما كتاثرش، حطيتها هنا راه غتنقص ليا، حطيتها هنا غتنقص لي فين ما حطيتها. اذا هنا لا بلاصه ديال الكوندكتور اوميك دون ان سيركوي سيري نا با دانفلونس سور لا تونسيتي دو كورون. المكان ديالها ما كيعطرش على شده التيار. مثلا هي كتنقص ليا مثلا شده التيار، فين ما حطيتها تبقى تنقص نفس الشده، ماشي تبدل المكان، مثلا كتبدل الشده ديالها ولا سميتو نفس نفس الشيء اللي كتنقص ليا هو اللي كيبقى، اذا المكان ما كيعطر لياش. الى هنا نكون قد وصلنا الى نهايه هذا الفيديو هذا. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم، ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تخلوا لي التعليق ديالكم هما اللي كيحفزوني. غادي نحاول نخلي لكم اسفل الفيديو هذا، اسفل ديالو غادي تلقاو واحد الرابط ديال الصفحه في الفيسبوك، حاولوا تدخلوا ديروا ابوني. غادي نحاول ندير شي لايف ان شاء الله، شي لايف هاد الايامات هادي باش نشوفوا شي تمارين ديال الفيزياء ولا تمارين ديال الرياضيات نحاول نخدمهم ان شاء الله. الله يوفق الجميع.